أخت سألتني بالقناة، قالت لي أخي أنا عندي مشكلة في تسجيل الصوت، يعني عندي ميكروفون يعني عيان ما عليك سوى أن تستعمل وماك، يعني تقوم بتثبيت هذا التطبيق في الهاتف وفي الحاسوب، ثم تقومين بالربط عن طريق البلوتوث أو عن طريق الواي فاي أو عن طريق الكابل يو اس بي أو عن طريق الواي فاي ديريكت. يتم تشغيل يعني الهاتف الخاص بك كميكروفون للحاسوب، ويمكنك أن تسجل مثلي. أنا أستعمله لأنه ليس لدي ميكروفون أسجل به وأعمل به بلوتوث مباشرة.